لكن من الصعب ان الواحد يغطيها او حتى يصمم حولها، فراح نتعرف شلون ممكن نستخدم التصميم الداخلي مع مصمم الديكور بحيث نلقى مخرج فني يخفي من خلاله هذه العيوب. وللحديث حول هذا الموضوع نرحب وياكم بالدكتور أحمد الأنصاري، أستاذ التصميم الداخلي في كلية التربية الأساسية. حياك الله يا دكتور. هلا فيك، الله يسلمك ويحييك، شكرا لكم لاستضافتي لي في هذا البرنامج. دكتور، ودنا نتعرف وياك على أكثر الأخطاء الشائعة خلينا نقول في البنيان الأساسي. للأمانة طبعا في كثير من الأخطاء تصير فيها، خصوصا في بناء بيت العمر، خصوصا في مرحلة بناء الهيكل الأسود، المرحلة البدائية اللي دائما أكثر الأشخاص ما يكونوا منتبهين لها، يشتغل مقاول أو شركة المقاولات بروحها في البيت، وإغفال أو عدم اهتمام من المالك، فممكن يطيحون في كثير من الأخطاء. منها طبعا أمور خاصة في العزل، فيصير في عندهم رطوبة في الحوائط، في عندك وايد أمور ممكن أن الشخص ما يدركها في البداية، ولكن ممكن المصمم الداخلي الناجح أو الشاطر يتغلب على الأخطاء الموجودة. وخصوصا أن التصميم الداخلي أو الديكور بشكل عام هو المرحلة الثانية أو الأخيرة اللي تتبع مرحلة الهيكل الأسود، فأي شيء يخص الهيكل الأسود ممكن يجي المصمم الداخلي يعالجه ويطبع من الأخطاء الموجودة فيها. في مرحلة الهيكل الأسود شلون ممكن يتفادى خلينا نقول العميل هذه الأخطاء بحيث أنه يقلل إخفائها مع مهندس الديكور لاحقا؟ اول شيء طبعا الاخطاء هذه تكون اول شيء سببها ممكن يكون من العماله الفنيه، بانهم مو متدربه بشكل صحيح وما عندهم المعلومات الكافيه، فبالتالي ممكن موضوع العزل والحراره فيكم مشكله في البيت. ممكن موضوع ثاني وهو حفر السراديب، يكون في مثلا عندنا سرداب تشوف في رطوبه في سراديب، في حوائط السراديب. ليش؟ لان في مياه جوفيه لم يتم سحبها بشكل كامل ولم يتم عمل عزل كامل للبيت بطريقه صحيحه، فبالتالي ممكن تندي بعدين عندنا داخل الحوائط. هذه شغله. ثانيا ممكن في اعمال الصحي ان البايبات الصحي تكون موجوده في الحوائط، تكون الحمام والمطابخ ما تكون مسكره بطريقه صحيحه، او الحمامات والمطابخ ما تكون معزوله بطريقه صحيحه، العزل مالها ضعيف، فيها مشاكل بالعزل، فممكن يسرب الماي عندنا داخل فيخرب عندنا الشغل كله بالكامل. اهم شيء ان احنا طبعا نسويه ان نجيب عماله فنيه صحيحه، شخص فني صحيح يعرف ينفذ لنا الامور هذه بطريقه فنيه صحيحه. خلينا نقول لأي سبب من الأسباب الواحد واجه هذه المشاكل، خصوصا مشاكل الرطوبة في الطوفة أو الحائط، من الصعب علاجها ومن الصعب إخفائها. فشي يسوي الواحد؟ يعني هل في طريقة في الديكور ممكن يتعامل وياها ولا لازم يرد يعالج المشكلة من الأساس؟ لا في طرق علاجيه مؤقته تعتبر حق الاماكن هذه، يحطون عليها حراره تحترق بمكان معين، وفي مواد عازله يتم استخدامها بطريقه هذه اللي تكلمت معينة. عنها تو. ايوه، في مواد عازله بطريقه معينه يتم استخدامها، فبالتالي نتلافى. لانه ما اقدر انا اذا عندي مثلا تسريب ماي في مكان معين اني اكسر واعزل واسوي كل شيء اتكلف مبالغ كبيره. ففي امور مؤقته ممكن ان انا استخدمها بمبالغ قليله. بس احنا مشكلتنا حاليا في بناء البيت العمر ما هي مشكله بس عزل وماي وكذا، لا، في عندنا مشكله ثانيه، وهي ان الشخص نفسه لما يبني بيت يخطط او يسوي التصميم المعماري للبيت ويشوف الاعمده عنده في المخطط، لا يدرك المساحات بشكل صحيح. وعنده مشكله ثانيه ان تطلع له اعمده في اماكن معينه غير مرغوب فيها، سواء في الصاله او في المعيشه او في اماكن معينه عندنا اعمده. فشلون احنا نتغلب عليها؟ نتغلب عليها في التصميم الداخلي الصحيح، انه يروح حق المصمم الداخلي يوزع له الاثاث بطريقه صحيحه ويحط له، ويتغلب على الامور الانشائيه والمعماريه، انه يبني له مثلا عندنا عمود طلع في نص الصاله يسوي له مكان معين في بارتيشن بطريقه معينه، او يحط له تي في يونت في المكان هذا، فيتغلب عليه ويخفي العمود بشكل متكامل. فبالتالي التصميم الداخلي او المصمم الداخلي يقدر يتغلب على المشاكل الموجوده المعماريه والانشائيه بطريقه حلوه جميله الواحد يستمتع في بيته. يعني هذه العيوب ممكن الواحد ما نقول يتفاداها لكن يتعامل وياها ويجملها. صحيح. هل في إقبال على يعني هالنوع من الديكور أو العملية التصحيحية خلينا نقول للديكور أو للبناء؟ يعني وايد ناس عندهم هذا الوعي ولا وايد ناس ممكن نشوفهم في بعض الأحيان عندهم المشكلة عارفين انها مخربة على غرفة المعيشة ولا ايا كان المساحة اللي هي متواجدة فيه أو اللي متواجد فيه هذا العيب،
لكن يتعايشون معه. صحيح، كلامك على متم. انا اتوقع حاليا الناس صار عندهم وعي اكثر من السابق. يمكن قبل 10 سنوات ما كان موجود هذا الوعي، الى ان اللجوء حق المصمم الداخلي، وان اعطيه المخططات والقواعد والامور الانشائيه، التصميم الانشائي، واخليه يسوي لي تصميم داخلي متكامل للفراغ. فبالتالي انا قبل لا ابني البيت اشوف البيت بالكامل 3 دي، ممكن يسوي لي انيميشن ان اقدر امشي داخل البيت واشوف البيت بالكامل، وعندي مخططات تفصيليه. في السابق ما كانت موجوده هذه الثقافه. حاليا نشوف كثير من اصحاب بيوت بناء بيت العمر يلجؤون لها، وخصوصا ليش؟ لانهم يمكن عانوا في السكن في بيت الحموله او بيوتهم او الشقه ساكنين فيها صغيره ما تتناسب مع رغباتهم وحاجاتهم، وشافوا فيها عيوب، فقالوا افضل شخص اروح له هو المصمم الداخلي، لانه هو دارس البيئه الداخليه وعارف شلون يطلع لي اياها بطريقه حلوه ومريحه. وفي ايضا مشكله اشوف انه وايد ناس في بعض الاحيان يعانون منها، اللي هي الاضلع الغير متساويه، فهذه ممكن ايضا تكون ناتجه عن الاساس او وقت البنيان وبعدين الواحد بس يتعايش وياها، ولا في طرق ان الواحد يجملها؟ الله يسلمك، هذه المسألة طبعا تعتبر ما بعد الهيكل الأسود يدخل المساح. إذا كان عندنا غرفة أضلعها غير متساوية يدخل مساح فيشتغل في عملية المساح. هني إحنا إذا عندنا ضلع معين غير متساوي وهو يساويه بالمساح بالإسمنت، فهني العملية هذه يسمونها بالمساح التربيع، تربيع الغرفة بطريقة صحيحة. فعندنا الأضلع مالتها تربيعية تكون 4 ب4 مثلا، فتتربع الغرفة بطريقة صحيحة، غير لما نشتغل مع مساح ما يربع الغرفة. فعندنا مساحين يسوي طريقة التربيع والتأكيس، وهي أفضل طريقة للمساح على أساس نضمن أن الغرفة مربعة بطريقة صحيحة أو مثلثة بطريقة صحيحة، فالأضلع متساوية. طيب إذا احنا المساح عندنا ما ضبط العملية، هل ممكن بعدها المرحلة الثانية نضبطها؟ إيه طبعا ممكن. إذا كان مثلا عندنا مغاسل أو عندنا مثلا تكون حمام، فممكن معلم السيراميك يشتغل في عملية تربيع الغرفة بطريقة صحيحة، فبالتالي ندارك مسألة أن أضلع غير متساوية. بس هم هذه تحتاج شخص فني شاطر متمكن من العملية. وهذه المشكله بس تكون على الجدران ولا ايضا في الاسقف في بعض الاحيان؟ لا، اكثرها في الجدران. أوكي. تكون الجدران نفسها غير متساويه، اضلعها مثلا عندنا الطول طوفه هذه 3 امتار و90 والثانيه 4 امتار، ففي فرق. فهني لما نيجي نركب الارضيات من المساح يعني. بالمساح اي، فاحنا هني بالمساح نساويهم بطريقه صحيحه، فبالتالي ما تطلع عندك انت تلاحظين حواف الغرفه تلقين هني في قصه صغيره وقصه اكبر منها. ليش؟ لانها غير متساويه بطريقه صحيحه. فيفترض ان نركبها بطريقه صحيحه، نربع الغرفه بالمساح، وبعدين طبعا ندخل مع تركيب الارضيات بطريقه صحيحه فنساويها وتكون متساويه الاضلاع. هذا بالنسبة لتساوي الأضلاع في الغرف وأيضا يعني الجدران نفسها، لكن ودي أعرف الويندوز أو الشبابيك، ما أهمية أنه يكونون كبار صغار؟ يعني شنو أحسن؟ هل في معيار معين، مقاسات معينة لازم تتخذ بعين الاعتبار، ولا ممكن الواحد يحط اللي والله غرفتي صغيرة بس أبي أحط شباك عود؟ هل هذا يعني ممكن ولا يعتبر غير جميل؟ طيب كثير من الاشخاص طبعا حاليا في تصميم الستايل اذا كانت الواجهه مودرن يحكمها مساله الشبابيك، فبالتالي يبون شبابيك كبيره. في منهم يلجؤون حق موضوع الكرتن وول، ان الزجاج يكون من الارض للسقف كلها كامل كرتن وول. موضوع الشبابيك في امور شائكه. اول شيء موضوع الخصوصيه، هل انا اطل قدامي جار ولا لا؟ هل انا واجهتي مثلا شرقيه او غربيه؟ اذا كانت الواجهه شرقيه فما عندي مشكله، انا احط زجاج كبير وافتح شبابيك. اما اذا كانت غربيه فهي في الغالب تكون مضرب الشمس من الساعه 1 الظهر لساعه 4 العصر. مضرب الشمس هني طبعا اذا دخلنا الشمس عليها بطريقه كبيره فبالتالي استهلاكنا للتكييف يكون اعلى، فبالتالي او ان ممكن الغرفه تكون حاره، ان شباكها كبير شبابيك كبيره والغرفه حاره كثير. ففي وايد عوامل ندرسها، موضوع الخصوصيه، موضوع الاتجاهات اللي هو سواء كانت شرقيه غربيه شماليه جنوبيه، موضوع الواجهات، ومساله شلون نتغلب عليها هي بالتالي استخدام طبعا عندنا ان يكون الالومنيوم المستخدم ثيرمال بريك يكون طبعا عازل للحراره، واستخدام طبعا الزجاج يكون دبل جليزد، يكون زجاج دبل، فبالتالي يعزل الحراره بقدر الامكان. وطبعا في امور ثانيه تركات يستخدمونها لعمليه عزل الحراره للشبابيك، فهذه مساله جدا لازم نفكر فيها قبل
اتخاذ قرار الشبابيك. دكتور أحمد، يعني من المهم أن الواحد يحط كل هذه النقاط بعين الاعتبار لما يبي يبني أو قاعد يبني بيت العمر أو حتى لو قاعد يرمم. لكن هل في بعض المشاكل اللي لا يمكن علاجها خلاص، يعني شيء بغير مكانه ولا غير حجمه أيا كانت المشكلة، لكن لازم الواحد يتعايش وياها وما يقدر يجملها أو يغير فيها؟ صحيح، في بعض الامور يعني مثلا يوني اشخاص عندهم قسيمتين، قال والله هو عندهم عمود في الصاله، والعمود هذا عمود اساس، فقول له هذا العمود نبي نشيله. قلت له البيت مبني ما ينفع طبعا ان نشيل اعمده، خلاص المساله خلاص انتهت، طالما حطينا العمود وشايل البيت وهو عمود اساس، عمود كبير ما نقدر نحركه ولا نشيله، لا يقول لا نبي نشيله ونغيره. فهذه مساله لا يمكن يعني لازم نتعايش معاها، طالما هي موجوده نتعايش معاها. يعني شخص ثاني هو بيته 3 ادوار، ويعني قال لي والله انا هل في امكانيه ان الحين احفر سرداب؟ انت الحين تحفر سرداب خلاص انتهت العمليه، انت بنيت البيت وانتهى. الحين يمكن لما توفر عنده بالميزانيه تمام صارت اوكي، يروح يبني يبي يسوي سرداب، فلا يمكن عمل سرداب الا لما نجيب مثلا شركه انفاق تحفر لنا أو سراديب، لازم يهدم البيت، لازم يهدم البيت على طبعا. أساس طبعا يبدي بنيان من يده جديد. طبعا طبعا، لان في امور لازم نحسبها من البدايه، اذا لم يتم حسبتها من البدايه لا يمكن عملها بالتالي. منها السرداب، اذا ما سويناه من البدايه خلاص جيم اوفر، ما فيه سرداب مره ثانيه. اذا مثلا صار عندنا نزلنا اعمده ولما نشوف الاعمده نتضايق منها، يقول لا انا ابي نظام ثاني، نظام الهوردي اللي هو ممكن نشيل فيه من الاعمده ونقلل فيه من نسبه الاعمده. او مثلا هو يكون مؤسس بيته كاحمال على دورين، يبي يبني دور ثالث، بالنسبه له بعدين صعب اذا ما كان حاسب حسبته من البدايه وحاط قواعد قويه حسبه الاعمده ويا الحديد لازم يتاسس لها من البدايه. ففي امور اساسيه لازم يتم حسابها من البدايه على اساس انه يقدر بعدين يكون في البيت مرونه في التعامل معه والتعايش معه، والا راح يضطر انه يتعايش في نفس المكان وما راح يقدر يغيرها حتى لو منه يجيب، يعني لا يمكن حل المشاكل هذه. دكتور أحمد، وايد يعني النقاط اللي ركزت عليها مهمة ولا بد أنها تتخذ بعين الاعتبار مثل ما قلنا، لكن شخصيا ودي أسألك سؤال وأعرف رأيك كونك مختص في هذا المجال. هل من المهم الحين الواحد يحط بعين الاعتبار المسافة بين بيته والجار، عدد الطوابق، هذه كلها تعتبر يعني أيضا جمالية ومريحة للعين وممكن تخرب منطقة كاملة. شنو الأساسيات اللي لازم يتبعها الواحد ويحطها بعين الاعتبار، خصوصا يعني قاعد نشوف كل البيوت صارت التصاق بالجار؟ صحيح كلامك متم، انت اثرتي نقطتين في الموضوع هذا، اولهم الشكل الخارجي للبيت وهي حجمه. للاسف لما نمر بعض المناطق نشوف فيها ازعاج بصري، ازعاج بصري هذا جاي من شنو؟ اول شيء عندنا ارتفاعات مختلفه في البيوت، وعندنا الالوان هذا بيج، هذا كحلي، هذا اسود، هذا ازرق، هذا كذا، الوان مختلفه ما فيها تناسق نهائيا. فهذه مشكله فعلا، مشكله عامه في معظم المناطق قاعد نشوفها، ان كل شخص يبني بيته بناء على مزاجه، ما في تقيد في كود معين في الالوان والاشكال والاحجام البيوت. انا يعني تعجبني بعض المناطق حتى في الولايات المتحده الامريكيه ان كل البيوت متساويه بالارتفاعات، التاون هاوس نفسه يكون ارتفاعه معين، لونه معين، الشكل معين. انا اقدر واعرف ان طبيعتنا احنا هنا في الكويت كل شخص يبي يبني بيته بناء على رغباته، فاللي يبني 3 ادوار أو لكن في دورين. ناس قاعد يبنون عمارات، يعني في مناطق داخلية ما قمنا نقدر للأمانة نشوف السماء، وهذا الشيء مؤذي للعين وأيضا مؤذي للجار، مؤذي للمنطقة، لأن تؤدي إلى مشاكل أخرى، منها مشاكل خلينا نقول المصافط. اولا مشاكل مصافط مثل ما تفضلتي، ثانيا مساله الخصوصيه، لما يكون انا بيتي ارتفاعه 4 ادوار وجاري ارتفاعه دورين وانا مسوي روف توب، تصميم روف توب، فانا اقدر يعني اطالع بيته واكشف على بيته من غير ما هو يطالعني. فهذه مشكله جدا عامه موجوده، هي مساله الارتفاعات في بعض البيوت ارتفاعاتها وايد عاليه، قاعدين مساله الخصوصيه عندهم حق جيرانهم معدومه. ثانيا موضوع الالتصاقات في الجيران، موضوع الالتصاقات الحين عام، صار كلهم يلتصقون في بعضهم البعض، فانا اطلع من بيتي ممكن اذا جاري زوجته توها راده من الدوام انكشف عليها، لان ما في صار في فراغ ما بينه وبين بعض، غير عن البيوت اللي قبل كانت تبني بالسبعينات والثمانينات في مسافات فيما بينهم، ما هم ملتصقين مع بعضهم البعض، فتحسين موضوع الخصوصيه افضل واريح.
فعندنا مشكله حاليا في البناء بيوت، خصوصا البيوت الحديثه، انها كلهم قاموا يلصقون مع بعضهم. شلون ممكن نعالج هذه المشكلة دكتور أحمد، خصوصا أن وايد ناس يكونون على علم في مساوئ اللي تكلمت عنها، لكن متأكدة أنهم يروحون للمختصين أو لمهندسين ديكور والمصممين ويقولون لا احنا ممكن تنصحونهم أنه ستيك مثلا خلكم على طابقين، لكن يبون 4 طوابق يبون، وهذا الشيء يعتبر مخالف ايضا. للامانه كثير من الاشخاص لما يجون احنا ننصحهم في البدايه نسوي مثل ما يقولون دراسه جدوى، مثل المشروع نسوي مشروع تجاري تسوي له دراسه جدوى، احنا نسوي دراسه جدوى لبناء بيت العمر. فنتكلم مع العميل اول شيء شنو ميزانيتك؟ يقول لي والله ميزانيتي انا كذا، اقول له اوكي عدد افراد الاسره، احتياجاتك ورغباتك، وندرسها له، بناء عليه نقول له انت يصلح لك تبني بيت دورين، ليش؟ ميزانيتك تصلح حق بناء دورين او 3 ادوار بدون سرداب. بس للاسف بعض العملاء يقول لا والله انا ابني السرداب لان هذا بالنسبه لي كماليات اضافيه، ابي احط فيه حمام سباحه، دوانيه، ابي اسوي غرفه العاب وغيرها، او غرفه سينما مثل ما يسوون الحين. فبالتالي يروح حق بناء او يتكلف في بناء بيت العمر بطريقه اضافيه، ويمكن البيت هذا ما يكتمل لانه ما يقدر يسدد المبالغ مالته، لان فوق ميزانيته او فوق طاقته. فتلقينا يوقف عند مرحله البناء الهيكل الاسود ويظل اشهر او سنه كامله ويروح ويرجع القسيمه من غير ما يقدر انه يشطبها، وهذه من اكثر المشاكل اللي قاعدين نشوفها. تفضل دكتور، ودنا نعرف شنو الامور اللي لازم يحطها بعين الاعتبار اي شخص مقبل على بنيان بيت العمر. ما شاء الله هذا وايد سؤال حلو. اول شيء مساله مراعاه الميزانيه، انا بالنسبه لي اول ما اتكلم مع العميل اتكلم معاه في الميزانيه، ومتى نحدد الميزانيه؟ نحددها في عند عمل المخطط المعماري. اقول له في البدايه انت تقريبا كم ميزانيتك، فلوس القرض التسليف على المواد المدعومه بالاضافه الى الكاش اللي عندك في الحساب كم تقريبا، بناء عليها احنا نقول له والله انت ننصحك تبني هالحجم من البيت، سواء دورين او 3 ادوار او 3 ادوار وسرداب. هذا اول نقطه. ثانيا مساله ندرس احتياجاته ورغباته، فاثناء عمل المخطط المعماري ندخل في الموضوع هذا، نشتغل على الميزانيه، نشتغل على الاحتياجات والرغبات، نشتغل على امورهم المستقبليه، الخطه المستقبليه، هل والله هو حاب انه يبني حاليا دورين على ميزانيته، وبعدين ممكن احنا نخطط له البيت ينبني فيه 3 ادوار، فممكن بعد 10 سنوات 15 سنه لما اولاده يكبرون يبني لهم دور كامل كشقق فيسكنهم معاه في بيت الحموله. وكثير منهم طبعا يأيدون هذه الفكره. فاول شيء طبعا تلجا حق المعماري، لان الاراضي وايد غاليه الحين. طبعا الاراضي وايد غاليه وبارتفاع. فلهذا السبب فقط الواحد قام يأيد انه يكون في طوابق وبيت الحموله والى اخره، لكن اذا ايديلي الواحد وده انه يكون عنده بيته من البدايه. الواحد يبي بيته من البدايه ويسكن بروحه بخصوصيته، ولكن ممكن احنا في بيت الحموله نوفر موضوع الخصوصيه، خصوصا اذا كان البيت مثلا بطن وظهر او زاويه او راس، يعني على 3 شوارع، ممكن نوفر موضوع الخصوصيه وانه يكون دخول وخروج الزوج وزوجته زين بمعزل عن الجيل الثالث اللي هو الجد والجده. فبالتالي في امور خاصه، ولكن مثل ما تفضلتي غلاء الاسعار في العقار خلت الناس فعلا يلجون حق سكن في بيت الحموله، لان عندنا اجارات مرتفعه وبيوت اسعارها مرتفعه كثيره. دكتور احمد، يعني ما ودنا نختم وياك، لكن بسبب الوقت مضطرين نختم، فاذا حاب تضيف اي كلمه او نصيحه في الختام تفضل. الله يسلمك ويبارك فيك. في البدايه طبعا احب اوجه نصيحه حق اصحاب مقبلين على بناء بيت العمر، التوجه حق المعماري واللجوء حق المصمم الداخلي في نفس الوقت. ليش؟ انت المعماري راح يحسب لك المساحات اللي تبيها بالادوار والارتفاعات، ولكن المصمم الداخلي يقدر يبني لك البيت ويكيف لك البيت بناء على الميزانيه مالتك. هذه شغله. ثانيا يقلل من الاخطاء الوارده اللي ممكن تحصل اثناء عمليه البناء. ممكن انت بالنسبه لك لما تشوف المخطط غرفه نوم 4x4 مناسبه، بس بالنسبه لك انت بعدين لما تيجي تبنيها تشوف لا والله 4x4 صغيره تحتاج اكبر من كذي، لانك تبي مكان للجلوس، مكان للقراءه، غرفه تبديل كبيره يكون فيها بالنص جزيره. فهذه الامور ما يحسبها لك الا المصمم الداخلي، يسوي لك التصميم بالكامل، تشوف بيتك 3D قبل لا تشتغل في بنيان بيت العمر، قبل لا تبني وتحفر حتى في المكان. أكيد هذه النصائح يعني وايد ناس راح يستفيدون منها. شاكرين لك تواجدك معنا دكتور أحمد. كان معنا ضيفنا دكتور أحمد الأنصاري، أستاذ التصميم الداخلي كلية التربية الأساسية، وإحنا راجعين لكم من بعد البورصة مع زميلنا نمر البعيوي في البورصة. خلكم معنا.